رجعت لها وقلت يلا الصلح خير، وقلت ما خشن الروح على خلها. بعدني العشرة بيهن ضال دخان، واقول من ارجع العشرة اشأللها. تخيلت من اجيها قبالي شو تقول، وذا دمعت يمش راح اقلها. قدرت ابتسامتها على ملقاي، وبديت ارسم على الواهس شكلها. بنيت ظنون بيض بليلة الخوف، وموت الوساوس قبل اجلها. رجعت لها نهر شاربني الفراق، وطيت الليالي دموع كلها. الله. وانا ما ابي اذوق الموت مرتين. جاية الشام مو حملها. اي والله. اخذت لها سوالف صوفها وياي، بس ما اعرف من نوصل شقلها. اوف. ومقابل صوتها ونبرة هوى وشوق، عن راحة البال تنازل لها. رجعت وكون ما راجعت مليت، قلت يا ريت لو ما واصل لها. فهمت طيبتي وشف الصلح ثار، وتصورت راجع حتى ذل.